مساء الخير. هلا رح اقيم هدول على جنب، عم بلش بورك جديد. هاي الورك انا حقيقة ما بستحكم البس كفوف انا عم بشتغل، خاصة بشك الشاورما. هي الفخد، تمام؟ هي الفخد قدامي بلا جلد، خسكار كلياته مصفى، مخمر مصفى جاهز للشك. لازم يتصفى 3 ساعات 4 ساعات قبل الشك. تمام اخواتي، هي الورك. هلا انا هذا بدي اقطعه واخذ منه قاعدة لسيخ الشاورما. هي قسمنا الورك بالنص، شايفين هذا الوش الناعم؟ هذا الوش الناعم هو بده يكون القاعدة. هذا اكثر شيء يستحمل وزن الشك. شايفين الشك على شو؟ الشك على بسمار. الورك الثاني، تمام؟ شايفين هي المكان الناعم لتحت عندي، ها هلا باسمه بالنص من هون، شقفة هون وشقفة هون، كل هاد بعدني بالقاعدة. هي أول شقفتين قبالي، ثاني شقفتين بالعكس. شايفين حتى شك عم تنزل بصعوبة. تمام. هلا عندي هون عرق بشك منه لأنه هي رقيقة، شايفين رقيتها؟ هي ليك، هي إصبعتي، بشك من العرق الموجود هون. شايفين؟ ماكنة ماكنة، هي بتحمي نفس القطعة. هذا فخذ. حطيناها مثل اختها، وهي الثانية بعكسها. وهي الثالثة بعكسها، وهي بعكسها. لحد هون امورنا باللوز، لحد هون نحن عم نبلش بالقاعدة. تمام. هي اول فخذ، هي ثاني فخذ، هي ثالث فخذ، هي ثالث فخذ. شايفين الفخاد؟ هي ثالث فخذ بلا جلد. هذا الفيديو ما عم نزله للمحترفين يشوفوا يعلق لي اللي هذا شيء بسيط. هذا الفيديو عم ننزله للعالم اللي عم تجي على اوروبا ما عم تعرف تشك بجلد، معلمين بشوارب ما عم تعرف تشك دجاج بجلد. هذا الفيديو لاخواتي اللي عم يجي على اوروبا عم يصعب عليه الشك بلا جلد. انا عم بحكي هيك بس انا اقسم بالله بفضل الله تعالى، بفضل الله، بفضل الله ما عندي غير 5 تعليقات سلبيين بس، 5 بفضل الله. شايفين؟ هلا لحد هلا نحن ماشيين 4. هلا بلشنا بالنص. هلا عندي هذا الورق رح اقصه من هون، ها حطيته بالنص. هاي الورك الثاني بالنص. هلا انا كل مالي طالع لفوق، هاي الورك بالنص، هاي الورك بالنص. هلا انا لحد هون، ها شفنا كم فخذ صاروا؟ 4 5 فخاد، كل هدول قاعدة، هذا كله قاعدة، كل هذا قاعدة. ها لسه لهلا انا ما بلشت بالشك، انا هلا هيك لحد هون قاعدتي. الفيديو اللي بعده بنبلش بالشك مع بعض. هلا شفنا كيف القاعدة طلعت، بعد هيك بنبلش فيديو كيف بدنا نشك السيخ للاخير. هي اول شغلة. ثاني شغلة كمان بالفيديوهات الجاية بنشوف هذا السيخ قصير، انا عندي المكنة كبيرة بشك سياخ كثير على سياخ قصيرة، بقلب هذا السيخ لسيخ قصير لسيخ طويل. كمان هذا بالفيديوهات الجاية بنشوفه. اودعناكم.